سلام حبيباتي، سلام الفحلات ديالي. ان شاء الله لا فيديو تاع اليوم تلقاكم بخير وعلى خير بصحه جيده ومهنيين وفرحانين. اليوم البنات جبت لكم تدبيره لولادكم باش ما تدوهمش يديروا لاي غوسول، تتنحى لهم السعله بلا ما تكثروا لهم الدواء. ديجا لاي غوسول راهي تجيب غير الميكروبات. انا جبت لكم تيزانه هذه باش تنقوا صدور ولادكم لي قلاغ والسعله اللي ما تخليهمش يرقدوا. نبداو البنات على بركه الله. بسم الله. البنات عندي 4 تاع قرنفل، عندي طخونش تاع القارص، عندي الزعتر، وعندي التيزانه تاعي تاع الويزه. انا كامل غسلتهم مليح. دوك نجيب الكاسرونه تاعي ندير فيها الماء. هاي لك البنات الكاسرونه تاع الماء ديالي نديرها فوق الفرنو حتى كي تقرب تغلي باش نقدر ندير هاد الاعشاب تاعي. هاي لك البنات انا درت الكاسرونه تاع الماء تاعي تغلي. دوك كي تبدا تغلالي ندير هادوك الاعشاب، نخليها تتلق مليح، ومن بعد كي نحيها نزيد نغطيها نخليها تطلق كامل هذاك البخار تاعها في الماء باش تعطيكم مفعول مليح. يعني البنات هاد الاعشاب ضربه وحده للصاله، سيرتو البيبي مدوهم لمن حبيتو. كي يكونوا رايحين يرقدوا في الليل البنات ديروا لهم هاد التيزانه، زيدوا لهم عليها عسل حر، سيرتو لي ما يقدروش يكونوا يسعلوا عندهم لي قلاغ، ما يقدروش يريسبيريو. هاد التيزانه هايله بزاف، راح تلقاو ليها نتيجه للبيبي تاعكم ولا طفل صغير، تلقاو فيها بزاف نتيجه مليحه، خير من تشربوا الدواوات ولا تواسوا لاي غوسول. هاد التيزانه مليحه بزاف. هاي لك البنات انا راهي بدات تغلالي. ندير هذاك طخونش تاع القارص، نزيد هذاك القرنفل وهذيك التيزانه الويزه، ونزيد الزعتر ديالي. هكذا البنات نخلوها تغلي شويه ونطفوا عليها ونغطوها. هكا دوك انا راهي غلات لي التيزانه، نطفيها ونغطيها باش هذاك المفعول تاعها كامل ما يروحش. هكذا البنات ونخلوها تتلق مده 4 ساعة ولا 10 دقائق تكفيها. هاي لك البنات التيزانه تاعي وراهي كيما قلت لكم، اللي عنده وليدو عنده السعله ولا ما يقدرش يريسبيري صدرو معمر بلي قلاغ، اطولهم هاد التيزانه، زيدوا لها العسل الحر وعطوها لهم. هادي خير من الدواء، افيكاس، ضربه واحده للسعله. يرقد لك وليدك في الليل يولي ريسبيري لاباس به. البنات واذا كان وليدكم نوفوني تنقصوا القرنفل، ديروا 2 برك، ما تكتروش للبيبي نوفوني. ان شاء الله تكون عجبتكم التدبيره تاع اليوم. في الاخير ما عليا غير نقول لكم تبقوا على خير، ادخلوا على قناتي، ديروا تفعيل الجرس، ديروا جيم، بارطاجي مع احباباتكم باش يلحقكم كل جديد ان شاء الله. سلام.